ما شاء الله مناح. هذا البصل رح طالعة. ايه هاي تعرفوا اليوم شو رح نعمل؟ رح نعمل أكلة كتير بحبوها، أنا كتير بحبها أكتر شي، يعني أنا أكتر شي بحبها يعني دجاج بكريمة مع فطر. أول شفتوا دجاج بكريمة مع فطر مع بصل، هذا البصل لا يكون أحلى. هذا هيك يعني، هذا موديل، هذا هاي كبيرة، هاي موديل هي مستحيل يعني. أنا ما فيني أحط الكبار إلا تحت. بس ليك خرب خرب وقت لقيته خرب، سبحان الله. يلا. هذا الدجاج هو مقطع، والفلفل فلفل. Okay ريحته طالعة. وهي الكريمة، وهذا الدرع. طلعت عيني، طلعت الحين تمام. ريحة البصل اجت لعند عيني. تحت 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 حودة حودة تحت هذا حودة. والله شبو وين فتح؟ لأنه إله لزاق، حوش اللزاق شو وقفوا بشيله بشي. Okay هلا أنا نحط المقلة، وهي الزبدة اللي عندو هي دابت. هلا بدي افرجيكم اياها، بس بعد شوي بدنا نفتحها لانه هي ما وقتها بدي افتح الدرع. Okay ما بعرف شو بدي اعمل يا. هلا بدنا نحط الكريمة. Okay نفتحها ونرجع لكم. اكيد ما تنسوا تعملوا لي like و share subscribe. ما بتعرفوا في subscribe؟ انا بعلمكم، بعمل لكم subscribe، انتم بتصير تعملوا لي subscribe احسن ما اقتلكم كيف هون. Okay وهون. Okay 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 قولوا لي okay. ليكو هلا هاي الزبدة رح افرجيكم اياها، رح افرجيكم. لا ليك عم تقلي مع الزيت. شفتوا مو احلى شي حبيتها. Okay هلا بنفتح على الكريمة.